هذا واحد سلمكم الله قال نبي نستفيد من هالطيور يا جماعه، الطيور لا شغله ولا عمله، ما غير توزع على هالدرايش وتذرق بهالحواش وخلق الله تمسح وراها والله العظيم. فقال لي بيشوف له الشغله، ففعلا ابتكر طريقه بحيث انه يخلي الطير يروح يجمع شيء معين، فخلاه يجمعن غطيان علب العصيرات والمشروبات، يحطه بمكان وبالمقابل يطلع له ايش اسمه، يطلع له اكل يعني. وتسابرت الشرها فقال يجيب انقواط، قال منين جبنا؟ قال جاب انقواط جاب قال انقوطي وجاب، ونفس السالفه. فيقول والله ان استفدنا، اي والله قاموا يشتغلون وقاموا يروحون ويجين وعبى لنا والله خير من غطيان جسم هالقزايز هذه. والحين يقول نحاول نطور نجيب انقواطي واشياء اكثر، يعني يقول بالمستقبل القريب شوف لك كم طير من شاقلات، لان عزكم الله تشيس الزباله الكبار هذا كاسود وطايرات رايحات عند عياده هي بيعطيهن نشس فصفص. فوالله ما تدري يمكن تصير بالمستقبل، كل شيء وارد. ففعلا فكره استفدنا من الطيور موجودات مو على الفاضي.